المسيره الخضراء وعيد الاستقلال غنقول للمغاربه بالانجليزيه هابي اندبندنس داي تو اس، وكنبارك لسيدنا عيد الاستقلال والمسيره الخضراء. وانا الحمد لله كنت دائما مساهم في المسيره الخضراء وفي الجولات اللي كيمشيو للصحراء دائما. وغنقول لبنتي تقول شي حاجه. شنو تقول لي؟ عاش عاش الملك، الله الوطن، الله الوطن الملك. اوه ريبوسه لاف يو بنتي الحبيبه. واش ملي كتبغي تنعسي في الليل شنو كتقراي لي فاش تبغي تنعسي في الليل؟ بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الارض ولا في السماء وهو السميع العليم. والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، غوتي يوم الدين، اياك نعبد واياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. امين. صدق الله. ومدام هذه المناسبة تواجدت في الديار الفرنسية، غنهدي اغنية. بغيت نغني شي حاجة، غنغني اغنية وطنية ما عمرها تعاودت، وكنتمنى ان شاء الله تعاود، وعقلوا عليها غدا تعاود من بعد ما غنغنيها. من احسن الاغنيات الوطنيات اللي عجبوني ديال المرحوم الكواكبي، دارها على حسن الثاني، وانا غنغنيها على محمد السادس. يجعل لك في كل خطوه سلامه يا ملك مغربنا يا شهم، ترارارار. يجعل لك في كل خطوه سلامه يا ملك مغربنا يا شهم، ترارارار. ومقطع الاخر، ملكنا الشهم الغالي المحبوب، على رايتنا ما بين الشعوب.